اهلا بيكم في قناتي. النهارده بقى هاخدكم كده على شاطئ بورسعيد، تشوفوا كده جو بورسعيد والشاطئ والبحر الجميل وصوت وهدوء البحر. انا بقى طبعا الهوا كده عامل لنا ازعاج جامد، بس عند البحر الصوت بتاعه مش قادره اوصف لكم جماله وحلاوته. تعالوا بقى كده معايا، يلا بينا نروح نشوف البحر، تسمعوا صوت البحر كده وتستجموا بقى. يلا بينا. هنا بقى بنتمشى كده على البحر عشان نرمي الطاقة السلبية كلها ونجدد نشاطنا كده وحيويتنا عشان الأيام اللي بعد كده. أحلى حاجة إن انت تمشي كده مع ذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. تشتكي ربنا كده وانت صافية ولوحدك، محدش سمعك. عايزة تعيطي عيطي بقى، عايزة تعملي أي حاجة، بس ربنا هو اللي سمعك ومطلع وشايفك. سيبك من كل حاجة مضايقاكي في الوقت ده. اقعدي كده استجمعي كل قواكي عشان تقدري تكملي بعد كده. محتاجين بجد كل فترة ان احنا نجدد من نفسنا ومن حياتنا ونجدد كده. نملى حياتنا دايما بطاقة ايجابية. الطاقة السلبية اكبر عدو للبني ادم، بتدمره فعليا، بتوصله لمرحلة اكتئاب، ضيقة نفسية. حاجات كتيرة قوي لازم الواحد يخرج منها بانه يروح للحاجة اللي بيحبها. وانا عن نفسي بعشق حاجة اسمها البحر، بحب الطبيعة جدا. فطبعا مفيش احسن من البحر تمشي عليه وتغيري جو كده ونفسية حلوة ونهدى ونستكن. الاستكناء، احنا بندور على الاستكنان. عايزة اقول لكم الشاطئ هنا بيفكرني بهواي يعني. شغلي فاخر من الاخر. شكله حلو جدا، بس كان زي ما تقولوا ده بداية الصيف فلسه الناس ما بدأتش ان هي تيجي، واحنا كنا ماشيين في وقت صبح بدري قوي. يعني اللي هو بقى ايه، لسه اساسا يعني بنحاول ناخد الهواء النقي لسه قبل ما الناس تيجي وتقعد في المصيف وكده. طبعا احنا هنروح بعد كده على الكورنيش، هنقعد هناك عشان الرمل والهوا وكده كان معطلنا في التصوير خالص. حاجة ان بقى البحر ورانا، وعلى الكورنيش زي ما انتوا شايفين كده الزرع الاخضر والورود والزهور وحاجات كده، يعني بصراحة يعني تفتح النفس ان احنا نتفرج ونمشي ونشوفها. كان معايا بقى هنا صاحبتي لسه راجعة من السعودية قريب، فكانت حابة ان هي بقى ايه تشوف الجو والبحر وحشها وكده، وقالت لي لا لازم اجي معاكي وننزل سوا وكده. فاخدنا كده بقى ذكرى حلوة كده وصور سيلفي كتير علشان خاطر لما تيجي تسافر ان شاء الله تفتكر. هنا بقى بوريكم
الاماكن الجميله اللي عند، شايفين الشاطئ يا جماعه وجماله؟ ده يعتبر لسه على الشاطئ، احنا الكورنيش ده قدام البحر على طول. تمام. بس شايفين بقى الزرع والجمال بصراحة يعني حاجة كده تريح نفسنا كده. بصراحة احنا اليوم ده لما مشينا كان نفسيتنا الحمد لله هدت وارتاحت جدا. دايما افتكروا كلامي ده، اول ما تحسي ان انت متضايقة خدي بعضك واجري خدي بعضك على اي حتة كده بتحبيها، حتة بترتاحي فيها، نفسيتك بترتاح فيها. ما تسيبيش نفسك انك تقعدي لوحدك وتقعدي تفكري في اللي قال عليكي واللي اتكلم والكلمة دي حرقت دمي والمشكلة دي مش عارفة احلها. لا، خدي بعضك واهربي في اي حتة كده انت بتحبيها، هتلاقي بجد الموضوع اختلف معاكي 180 درجة. حسيتي كده براحة نفسية، حسيتي ان الدنيا كده بدأت تتظبط. ممكن كمان في الوقت ده اما تهدي كده بتلاقي نفسك الحلول كلها، المشاكل كلها جت في دماغك، ازاي تحلي مشكلتك، ازاي تقدري ان انتي تسيطري على المشكلة نفسها، فاهميني؟ فبجد ما تحاوليش ان انتي تسيبي نفسك للضغوطات والمشاكل، هتلاقي نفسك تعبتي جدا، تعبتي ونفسيتك اتدمرت اكتر. هنا بقى لقينا بقى من ضمن الحاجة الجميلة القطة الجميلة دي، يا عيني كنا لقيناها على الشاطئ. قعدت احاول معاها محاولات كده ان هي تجيلي، بس المحاولات فشلت فين وفين لما اجت وصورتها بقى شورتس، واحنا كده ايه بنطبطب عليها كده و... وحبيت اخد معاها كده ايه صورة حلوة. فهنا بقى نهاية الفيديو، اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم والرحلة عجبتكم. شفتوا البحر ورانا ازاي جميل، والزرع كده حوالينا، بجد المكان رهيب. فمتنسوش تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد معانا ان شاء الله، واشوفكم دايما على خير. السلام عليكم.